الواحد دي اللي هي بتاعت البشرة اللي هي كده دي انت دي ممكن دي كانت عايز توريها لهم وراها لهم دي كانت بعشرين جنيه انت هتوريها لهم بكام فظيع عايز وراها لهم انت كمان وبالساعة ايوه ماشي لا دور كده تدور علينا كده تدور علينا تدور علينا تدور علينا تدور ماشي دي ب 20 جنيه بس هي ساعه والحاجه اللي بعد كده افتح ايه عايزين افتح ايه دي ماشي يا لوجي وهنفتح دي دي بقى زي عارفين كده اللي اسمها ايه دي ببرونه اختنا لا مش ببرونه انا هي مش ببرونه يا لوجي انت بقى كده ليه ايلن الايلن انا دي جايبها الايلن دي كده زي اللي هي عمود للاكل في مكون من ثلاث قطع دي حجمها هي صغنونه كده خالص بس ساعات ايه يعني لو انا عامله لها اكل وخارجين وكده اخد لها كبيره قوي كل انا اساسا حاسه ان انا مش هحتاج غير واحده يعني انا مش هجيب لها مش هاخد لها اكل معايا غير هي واحده بالقفله بتاعتها كده كمان انا شفت حاجه على اليوتيوب شفتي ايه ببرونه بتتفتح ايوه بنحط فيها اكل مهروس بعد كده نقفل وكده بقى نضغط ويبقى ليها معلقه لا بيعض والاكل بيخرج على بقه وبيبلع ماشي اجيبها لها دي برضه العمود ده جايباه ب 45 جنيه في ثلاثه وخامته حلوه جدا هو مكتوب عليه ان هو بلاستيك صحي نفتح دي لا استني انا هقول بقى قولي نفتح ايه قول دي ماشي ده سبراي انا شفت الاعلان بتاعه اللي هو بيترش على اي حاجه جلد على اي حاجه قماش وبعد كده لو جت عليها ميه ما بيتبلش يعني ما بيتاثرش يعني ده لاي حاجه هترشها على اي حاجه جلد او قماش بتبقى ووتر بروف ما بتتاثرش بالميه دي بصوا دي مش والسبراي ده كان ب 60 جنيه تمام ده مفرش سفره انا مش فاكره حجمه كان ايه يعني بس هو من الواضح ان هو كبير يعني انا ما كنتش فاكره انه الحجم ده ممكن اقسمه على اتنين بقى ترابيزه صغنونه ممكن اخليه والله الصحراء مقسمه اهو هو عامل مشمع شكله ده كان ده اثنين يعني بس انا بقى هفتحه علشان ما يبقاش عامل زحمه وده كان ب 35 جنيه والحاجه اللي بعد كده دي استيكرات للثلاجه اللي هي تحتيها مغناطيس اشكالها اللي هي بابا نويل على الشجره على ايس مان هي حاجات ليها علاقه بالكريسماس والكريسماس خلص بس يعني انا بحب الاشكال دي عامه بحبها طول السنه يعني دي جايبه لي الثلاجه ده كان ب 6 جنيه الحاجه اللي بعد كده دي ودي انا جايباها اللوجي والادم علشان هم بيحبوا القطايف هي فيها ثلاث احجام طريقتها ان احنا بنحط القطايف هنا وبعدين بنقفل كده جامد كده جامد بتقفل القطايف وبتبقى جاهزه ودول الثلاثه مع بعض كانوا ب 9 جنيه وكمان ممكن لو عايزين نعمل القطايف كبيره في اهو كبيره هي فيها الاحجام فيها كبيره ووسط وصغيره خالص يعني فيها كل احجام القطايف والحاجه اللي بعد كده ده وده مسن لسه كاكين والمقصات ده شكله هو برضو بالكهرباء بيتوصل بيو اس بي بالشاحن بتاع الموبايل وبيشتغل بس انا ما اعرفش هو في هنا اون واوف والمفروض بقى ان هنا بنسن السكينه او المقص او اي حاجه يعني انا جايباه بصراحه عشان كل السكاكين عندي تلمة وما بعرفش اسنها بالمسن العادي ده ولازم اوديها لحد فده بالنسبه لي يعني هيسهل عليا كتير لو فعلا طلع كويس وده الجزمه وده سعره كان ب 85 جنيه ودي كمان دي كبشه انا عجبتني بس شكلها بس هي صغنونه عن اللي انا شفتها في الفيديو شويه بس يعني شغاله دي اللي هي لو انا عايزه مثلا اطلع شوربه واصف فيها من هنا صفايه ودي شكلها دي كانت بكام بكام 12 جنيه 12 جنيه او 18 جنيه دي كانت 12 جنيه او 18 جنيه دي بتاعت مساج للايد او للجسم يعني عارفين اللي هي كده دي مساج كده وبرده هنا دي كانت ب 12 جنيه انا عايزه اعمل مساج افتحي دي دي صابونه لا مش صابونه دي كانت ايه ليفه
انت بتعمل ايه؟ ما تهرش بتكلم مساج. لا مساج دي فين المقص؟ عشان بسرعه بسرعه بسرعه. فين المقص؟ اتاي واحده بقى دول. دي صابونه للاطفال، يعني هي صابونه عايزه تتاكل، صوت طريه طريه حلوه قوي، السفنج بتاعها جميل وناعم وطري كده يعني حلو قوي. التاني واحنا نعمل بدي، لا دي بتاعت ايلين، بتاعت ايلين دي صابونه الايلين دي ثمنها 12 جنيه الاطفال. دي بقى ليا من المطبخ، مريالا زي بتاعتنا، مريالا للمطبخ. ايوه انا بتاعتي بقى لها كتير. واو. وهي خامتها مشمع، مشمع والله حلو كانهم اساسا، يعني انا مش محدده لهم الوان طبعا لان الحاجات كانت كتير، ما كانش ينفع ان انا احدد الوان، يعني يا دوبك اقول لهم قطعه او قطعتين. ودي كانت ب 25 جنيه بس هي ماشيه جدا مع الوان في المطبخ، نيجيتي في جراي وفي ابيض، يعني دي كانت ب 25 جنيه. دي بقى كفر او كيس، اللي هو كيس الكيس الحفظ كبيره، انا ما اعرفش حجمه عشان كده انا ما طلبتش كتير، يعني انا قلت له عايزه واحد بس عشان اشوف حجمه ايه. ب 25 جنيه، ب 25 جنيه مين عليه لافندر، يعني هو ليه ريحه كمان. نشوف، انا بحب الاكياس دي جدا بقى، الهدوم كبير جدا، كبير حلو قوي. وبيتقفل ازاي دي؟ ده يعني كبير قوي قوي، يعني انا مش عارفه انا ده اتحط فيه بطانيه. بص قد ايه، بتفتح ازاي؟ مش عارفه بتفتح ازاي، هبقى اشوف بيتفتح ازاي. هو اكيد ليه حركه معينه ومدينا دي عشان تمام ماشي، اللي هو كبس يعني كده. ريحه اللافندر يشمي. وليه هنا دي للتهويه، اوبن وكلوز يعني كده اوبن، مش عارفه دي ايه يعني، بس يعني دي بتتشال وبتتركب، وهي بتتركب كده. وطبعا بحط اللي انا عايزه احطه هنا، اللي هو الكبير الكبير يعني كبير. ودي طبعا لو عايزه اقفله كده، لا حلو عجبني وقفلته محكمه، يعني لدرجه ان انا مش عارفه هو بيتفتح من فوق. الكيس ده ب 25 جنيه. وجبت كمان ده مفروض ان هو للخشب، شفت اعلاناته، بصوا بيترش على الخشب بيخليه يرجع جديد، اي خدش اي حاجه في الخشب بيصلحها. هو فيه ازازتين، واحده للخشب الغامق وواحده للخشب الغامق او الفاتح، لايت ودارك، دي للغامق ودي للفاتح، بيترش على الخشب المفروض، يعني انا مكتوب واللي انا شفته في الفيديو انه بيعالج اي اثار للخشب او اي مشكله في الخشب من كاتش اي تغيير لون اي حاجه، فهبقى اجربه برده معاكم واقول لكم رايي فيه ايه. وده العلبه دي